صامدون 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 درب النضال نحن عليه سائرون. أي الطلب يا رئيس الصحية نزل بالحال ولا تحمد القضية. أي الطلب يا رئيس الصحية نزل بالحال ولا تحمد القضية. صامدون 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 بالنضال نحن عليه سائرون. وباش حنا موظفين لا حقوق لا قوانين. وباش حنا موظفين ولا حقوق لا قوانين. إدارة الديباناج إدارة الديباناج المواطن يكون على بال المساكين بحال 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 يحتاج بركة ما تتفرج مواطن يحتاج بركة ما تتفرج مواطن يحتاج بركة ما تتفرج. نمتلك من المبدئية الصادقة التي تتكسر عليها كل أشكال التهديد وأشكال القمع. حذاري المعركة ستطول واش عندك من حلول. المعركة ستطول واش عندك من حلول. المعركة ستطول. فحذاري من سلك طريق آخر غير الاستجابة لمطالب الشغيلة الصحية بالمؤسسة وتنزيل محضر الاتفاق الذي. تحية نضالية. نحن اليوم في المكتب الموحد للاتحاد المغربي للشغل المنضوي تحت لواء نقابة الاتحاد المغربي للشغل بالمستشفى الجامعي. نعلن اعتصام لمدة 24 ساعة من داخل المستشفى. هذه الخطوة التي جاءت بعد نكوت إدارة المركز للشفاء الجامعي بوجدة بما تم الاتفاق حوله في محضر الاتفاق المبرم في أبريل 2021 بعد أن نظم مكتبنا عدة خطوات نضالية تكللت بتدخل الوزارة الوصية في شخص مدير مواردها البشرية لحل عدة مشاكل من بينها الحراسة، مستحقات الحراسة المتوقفة منذ 2017 لعدد من المستخدمين، ومنحة كوفيد التي لم تصرف حتى الآن، بالإضافة إلى عدد من النقاط التي لم تحل حتى الآن. ونذكر أنه تم عقد لقاء في يناير الماضي مع الكاتب في الوزارة من أجل حل هذه الأمور، لكن للأسف حتى الآن لم نرى أي بصيص أمل، مما جعلنا ننظم هذا الاعتصام اليوم كشكل إنذاري. سيأتي بعده مجموعة من الأمور النضالية، برنامج نضالي سيتكلل بالنجاح مستقبلا بالضرورة. تحية نضالية. حلوط عبد القادر الكاتب الجهوي للجامعة الوطنية للصحة المنضوية في إطار الاتحاد المغربي للشغل بجهة الشرق. اليوم كنجيو في هذه الوقفة هذه اللي بسيطة في إطار دعم الاعتصام اللي داروا المكتب الموحد للجامعة الوطنية للصحة بالمستشفى الجامعي، واللي جاء كخطوة إنذارية فقط، باعتبار أن الوزارة المسؤولين عن المركز بما فيها الإدارة المركزية كعادتها لم تلتزم بمحضر اللي موقعه هي، وحتى المسافات الزمنية لتنزيل المطالب هي اللي حددتها. وبالتالي احنا كنعتبروا هذا استهتار بالشغيلة الصحية رغم ما كانوا يصرحون به على مستوى وسائل الإعلام خلال مرحلة مواجهة كوفيد بأن سيعيدوا الاعتبار إلى موظف القطاع، إلا أننا كنكتشفوا بأن هذا الإعلام الحملة الإعلامية اللي طخت أنذاك ما هي إلا حملة إعلامية كاذبة، وأن حاليا كيتم الهجوم على موظفي القطاع بشكل عام وخاصة هنا على مستوى المستشفى الجامعي. وبالتالي احنا اليوم هذه الخطوة هي خطوة غير الدعم، ومقبلين على أن المكتب الجهوي للجامعة الوطنية للصحة كذلك المكتب الجهوي للاتحاد النقابي للموظفين والاتحاد المغربي للشغل بإقليم وجدة أننا غادي نديروا خطوات أخرى من أجل
تنزيل المحضر المتفق عليه وتحسين كرامه جميع العاملين بالمؤسسه بمختلف انتماءاتهم الفئويه او غيرها. نشكروا كاع وسائل الاعلام اللي تنقل الخبر للمواطنين، خبر صادق ضد الوضع بشكل وضوح. باش يوصلك جديد فيديوهات الانباء تيفي تابونوا معنا في لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس.